شو عم بيصير معك؟ شو عم تشكي؟ مريم. بعرف مريم، بس يعني شو في عندك وجع ببطنك؟ شو صار معك؟ عم ايه وجع هون. ايه وهون وكلها عم صدري. من امتى بلش معك الوجع؟ من 4 5 ايام. 4 5 ايام. طيب تقيأت شيء؟ استفرغت شيء؟ ايه. كم مرة؟ مرتين. مرتين. في سعلة بصدرك شيء؟ خذ نفس هيك، خذ نفس، خذ نفس، يلا. هلا موجوع كثير ولا ارتحت على الدواء؟ لا ارتحت. ارتحت منيح؟ ايه. راح الوجع من بطنك هلا؟ مد لسانك لبرا، مد هون. تمام. شو عمرك انت؟ 13 سنة. طيب يلا معافى ان شاء الله. الله. يلا معافى.